عطيته عمري وجهدي، عطيته برشا من روحي، برشا من وقتي، لكن مش نادمة راهو، خاطر هو عطاني برشا حاجات حلوة. عطاني اني عرفت عباد محلاهم، عطاني اني عرفت monde محلاه، عطاني اني علمني كيفاش نتعامل مع الناس، كيفاش نفرق هذا وهذا، بين هذا وهذا. علمني محبة الناس، علمتني شنو معناها كي تتعدى في الشارع العباد تبدا تعيط: اوه محلاها، يا فلانة يا فلتانة يا فلتانة. et ça c'est pas donné à tout le monde. علمني برشا حاجات، وين تمشي tu es le bienvenu، bien servi، bien، ولو انت ما تطلبش. وهذايا ناس بكري يقول لك يعطيك القبول ومحبة الرسول، فالحمد لله.